السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا استفدتوا من الفيديو ديال السيستم د القرايه في لي سبيت وكاع لي فيديو اللي كاينين، والله يوفقكم كاملين. اليوم الفيديو غنحاول انني نقدم لكم فيها لي موديول ديال اس 1 اللي غتقراوهم يعني في السيمستر الاولاني في هذا العام، بالنسبه لا فيليير ديال غي ادوكاسيون اي ريابيليتاسيون. دونك هاد لا فيليير اللي نتوما عارفين فيها هاد لي زوبسيون هادو فيها لورثوبروتيزي، الكينيزيثيرابي، لورثوفوني، لورثوبسي، بسيكوموتريسيتي والارغوثيرابي. دونك كاع هاد لي زوبسيون عندهم تقريبا، ماشي تقريبا، عندهم لي ميم موديول. يعني المحتوى ولا الكونتوني ديال شاك موديول يقدر يكون فيه شويه د الاختلاف على حسب كل اوبسيون، ولكن غنحاول يعني نحاول نوريكم شويه في هذا الشيء ونشرح لكم شويه. اول موديول هو لي سيونس سوسيال اي هومان. هاد الموديول هذا كتقراو فيه دو زيليمون، كتكون عندكم البسيكولوجي والسوسيولوجي. البسيكولوجي هي علم النفس كما نتوما عارفين، كتقراو فيها لي نوسيون دو باز ولي ديفيرون ابروش اون بسيكولوجي. اي حاجه لي نوسيون دو باز كاع داكشي الاساسي اللي خصكم تعرفوه في لا بسيكولوجي وفي علم النفس، وكيفاش انكم تعرفوا النفسيه ديال لو باسيون اللي يجي عندكم، وباش انكم ولي زابروش هما اللي كيخليوك تتعمق شي شويه في هاد لو دومين هذا. واي حاجه هضرنا عليها فطبعا غتكون في الدومين ديال لا سونتي. بالنسبه لا سوسيولوجي كتقراو فيها بعدا كيعطيوكم واحد لا ديفينيسيون على لا سوسيولوجي، شنو هي لا سوسيولوجي او علم الاجتماع، شنو هو، شنو المقصود به، الدور ديالو في الدومين ديالنا ديال الصحه، شنو الهدف من اننا نقراو هذا السوسيولوجي، ou la relation entre la sociologie et la santé. العلاقة ما بين لا سوسيولوجي et la santé. هادو ثلاثة الحوايج أساسيين اللي كتقراهم في هذاك ليليمون، وهاد لي دو زيليمون هما اللي كيكونوا لنا هاد الموديول هذا. الوغ الموديول الثاني هو سيونس جوريديك. هاد الموديول هذا كتقراو فيه الدغوا وليتيك، ليتيك اولا الديونتولوجي. دونك لو droit كتقراو فيه généralité sur les branches du droit civil, droit pénal. تقدروا تقراو على لي زاسوسياسيون، القانون اللي كينظم لي زاسوسياسيون، القانون اللي الحقوق والواجبات علينا comme des futurs rééducateurs et rééducatrices. وبالاخص كل اوبسيون كيعطيوك القوانين ديال مثلا الاورتوفوني، القوانين ديال لي زورتوفونيست والحقوق والواجبات ديالها. ليرغوثيرابي عاوتاني نفس الشيء، الاورتوبسي نفس الشيء. دونك كل اوبسيون ديك الساعه كتدخل في واحد التدقيق واحد شويه في لو دروا، في الحقوق والواجبات اللي عندها، بلوس كما قلت لكم لي جينيراليتي سور لي برونش دو دروا. الحاجه الثانيه ليليمون الثاني اللي كاين هو ليتيك. دونك ليتيك ولا ديونتولوجي هو علم الاخلاق. الحاجه اللي كنتعلموها في هذاك لو سو موديول هو كيفاش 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 زعما نكونوا دي فيتور بروفيسيونيل سونتي، وكيفاش نكونوا يعني كيفاش نقول لكم نحترموا هذاك لو باسيون. كيفاش نقدروا نعملو ولا نخدمو اون ريسبكتون لي لوا ديتيك، حيت ليتيك ولا علم الاخلاق عنده مجموعه من القوانين ومجموعه من المبادئ ولي برانسيب اللي خصنا نحترموهم تجاه هذاك لو باسيون، باش تكون العلاقه ديالنا مع لو باسيون علاقه مزيانه. حيت من بعد تعلموا ان العلاقه ما بينك وما بين الباسيون تري انتريسونت، خصوصا في التربيط، خصوصا في لا ريدوكاسيون، في كاع لي دومين سونتي، ولكن حيت دابا كنهضروا على لا ريدوكاسيون. وكتقراو حتى لي تيوري ولا النظريات ديال ليتيك، حيت كاين مجموعه عاوتاني من النظريات اللي كاينين. الوغ الموديول الثالث هو لانغ كومونيكاسيون اي انفورماتيك. في هذا لو موديول كاين 3 زيليمون، لا لانغ، لا كومونيكاسيون اي لانفورماتيك. دونك اول حاجه لا لونغ كتقراو لونغلي. صراحه داكشي ديال الباك كيكون ساهل. اغلبيه ديال الوقت كيكونوا هكذا غير
غير ديسكوسيون كيكونوا دي زيكسبرسيون écrites وكتقراو كتقراو لي طون سامبل بحال المهم présent passé و futur داكشي ديال الباك وصراحة سامبل بزاف زعما الله يوفقهم ان شاء الله. الوغ بالنسبه لليليمون الثاني هو لا كومونيكاسيون. بالنسبه لا كومونيكاسيون سا ديبون صراحه، لان على حسب لو بروف اللي عايشين فيكم، على حسب كل اوبسيون، ولكن اون جينيرال كتقراو لي تكنيك ديال لا كومونيكاسيون، كيفاش تجيريو لي ديفيرون تيب ديال لي باسيون، كيفاش تقدروا تجيريوهم، كيفاش تواصلوا معاهم، كيفاش تقدروا تواصلوا معاهم. حيت مثلا واحد يجي عندك كيهضر بالشلحه، واحد يكون كيهضر بالدارجه، واحد عنده مع الفرونسي كتر، كيفاش تقدروا تجيريو هادوك لي باسيون، كيفاش تقدروا تخدموا اون ايكيب، لان الخدمه اون ايكيب سي تري امبورطون في هذا الدومين هذا. وكيفاش تقدروا تجيريو لو ستريس ديالكم في لو طرافاي، حيت نتوما عارفين دومين الصحه فيه بزاف ديال ستريس، بزاف ديال التعب. دونك كيفاش تقدروا تجيريو هادشي صافي. كتقراو الكومونيكاسيون، لي تيب ديال الكومونيكاسيون اللي كاينين بحال هكذا. الموديل سو موديل الثالث هو الانفورماتيك، وهي اللي قلت لكم انا من بعد ان شاء الله نحاول نعمل لكم دي بتيت كور بحال هكذا على الانفورماتيك، بيان سور كو على من ليكسبيريونس بسيطه ديالي ان شاء الله، وشي حاجه تكون سامبل ان شاء الله، خصوصا بالنسبه لي زيكسبوزي حتى تحتاجوهم بزاف. الوغ لانفورماتيك كتقراو فيها المهم كيكون ان طرافاي بعدا براتيك سور بيسي، ضروري خصك يكون عندك البيسي، من الاحسن يكون عندك ديالك، سينون دي فوا البروف كتساهل ان يكون عندكم اونتر دو ولا اونتر 3 سا ديبون. وكتخدموا على لي كوموند دو باز ديال الوورد والاكسل والباوربوينت، هادو بثلاثه كتخدموا عليهم، حيت هما دابا هاد لانفورماتيك غتنفعكم دابا، وغتنفعكم حتى من بعد بالنسبه للبروجي دو فان ديتود في التروازيام اني ديالكم ان شاء الله. دونك الموديول الرابع فيه ستاتستيك اي ليبيديميولوجي، هاد لي دو زيليمون مهمين بزاف حتى هما. مهم ستاتستيك شنو هي علم الاحصاء. كتقراو فيها كيفاش تورغانيزيو ولا تنظموا لي دوني ستاتستيك. دونك يكون عندكم مجموعه من لي دوني، بحال نقولوا مثلا مشيتي عملتي واحد الاحصاء في القسم على مجموعه من لي فاريابل، مثلا لي فاريابل هما المتغيرات بحال مثلا على لاج، على لوريجين، مثلا نيفو د القرايه، ولا مثلا لو تيب دو باك. و ابري كيكون عندك واحد الطابلو فيه ديك المعلومات كاملين، هذا كنسميوه دي دوني ستاتستيك. و عليهم كنطبقوا مجموعه من الحوايج، مجموعه من مجموعه من نقدر نقولوا المهم كتحسبوا عليهم، كتعلموا تحسبوا لا موين، كتعلموا تحسبوا لا ميديان. وهادشي كيطبق على ديك لي فاريابل كما قلت لكم. وكتعرفوا كتعلموا في ستاتستيك حتى النوعيه ديال لي فاريابل، واش عندنا فاريابل كاليتاتيف او بيان كونتيتاتيف. ومهم اون جينيرال ستاتستيك حتى هي كتنفعكم بزاف تخوازيام اني فاش غتبغيو تعملوا لو البي اف او، غتحتاجوا ستاتستيك باش تورغانيزيو لي دوني اللي غتجمعوا من لو ليو اللي عاملين فيه نتوما ديك لا ريشيرش سيانتيفيك. بالنسبه ليبيديميولوجي، كان ليبيديميولوجي الصراحه مهم كلشي مهم صراحه. المهم ليبيديميولوجي هي علم الاوبئه كما كنظن عارفينها. شنو كنتعلموا حنا في هاد ليبيديميولوجي اون جينيرال؟ كنتعلموا دي تيرم اللي هما مهمين واللي عندهم علاقه بليبيديميولوجي بالدومين الصحه. اي حاجه عندها علاقه بالدومين الصحه كنتعلموها دي تيرم هكذا، وكنعرفوا كل تيرم اش كيعني، الامراض اللي كاينين اون جينيرال. وكنتعرفوا في هاد لو سون موديول على لي مود ديال ترانسميسيون ديال لي مالادي، لي مود ولا الطرق ولا لي ميثود كيفاش المرض كينتقل من عند واحد لواحد ولا من حيوان عند انسان. المهم كل مالادي شنو لو مود ديال ترانسميسيون ديالها، يعني كيفاش حتى كتنتقل. وكنتعرفوا ايضا على لي مالادي اللي هما ترانسميسيبل، يعني اللي كيكونوا معديين بحال هكذا. الموديول الخامس اللي هو سيونس بيولوجيك،
كتقراو فيه l'anatomie et physiologie، هو الموديول اللي مشهور معروف وكلشي. دونك l'anatomie هي علم التشريح البشري. كنقراو فيها لي سيستيم دو كور، كاين سيستيم نيرفو، سيستيم urinaire، سيستيم اندوكرينو، بزاف د لي سيستيم كاينين، سيستيم ريسبيراتوار، بزاف د لي سيستيم، كاين 12 سيستيم. وكتعرفوا حتى على البيولوجي سيلولار. دونك كتبداو اصلا بيولوجي سيلولار اللي كتقراو فيها الفرق ما بين سيلول انيمال، سيلول فيجيتال، لي زورغانيزم سيلولار، سانتيز دي بروتيين، ADN. هادو تقريبا قريناهم واحد شويه في الباك، ولكن في الاناتومي كتزيدوا تعمقوا فيهم اكثر. وديك البيولوجي سيلولار كترجع لا باز ديال داكشي اللي ما تجي ولا لي سيستيم اللي غتقراهم موراها. وكاين حتى لو سيستيم اورينير كتقراو عند لو ميم بروف اللي كيقرا لكم بيولوجي سيلولار. و سينون مور ما كتساليو كتقراو لاناتومي او ميم طون كتقراو لا فيزيولوجي اللي هي علم وظائف الاعضاء. يعني كتعرفوا على الاعضاء واللي كاينين في كل سيستيم، وفوق الاعضاء كتعرفوا على الفيزيولوجي ديالهم، كيفاش كيخدموا هاد الاعضاء في وسط الجسم، وكيفاش كيرياجيو، وشنو كيفاش حتى مثلا كيفاش القلب كيخدم، كيفاش حتى الدم كيدور الدورة كاملة، شنو هي بزاف د الحوايج اللي لا باز لاناتومي لا باز. وستا الموديول ماجور، موديول ماجور كما قلت لكم هو، والموديول اللي مجي من بعد الموديول ديال لا سونتي بوبليك هو حتى هو موديول ماجور. كتقراو فيه لو سيستيم ناسيونال دو سونتي. هذا الموديول تحتاجوه دابا وحتحتاجوه ان شاء الله فاش تبغيو تخدموا في الكونكور دو ريكروتمون حتى هو مهم. هاد لو موديول هذا هو اللي كتعرفوا فيه على لا هيرارشي ديال لي ستركتور سانيتير، لي تيب دي سوان اوفير بار شاك ستركتور. مثلا شنو هما العلاجات اللي كيتعطاو في المستشفى الجامعي، شنو هما العلاجات اللي كيتعطاو في اوبيتال في الاوبيتال، شنو هما العلاجات اللي كيتعطاو في السبيطار ديال الحومه ولا سونتر سونتي. دونك كتعرفوا على كل ستركتور والترتيب ديالهم، وشنو العلاجات اللي كيتعطاو في كل ستركتور. بلوس كتعرفوا على لي كوفرتور ميديكال، لامو، الراميد، هادوك والميتويال حتى هي. وكتعرفوا شكون هما اللي كيستافدوا من هاد لي كوفرتور، وشنو هما الشروط باش انهم يستافدوا من هاد لي كوفرتور. المهم نسيت في الموديول اللي فات، كان عندنا حتى واحد الحاجه كتقراوها هي introduction aux professions. دونك l'introduction aux professions كتقراو فيها ça dépend كل اوبسيون. مثلا l'orthophonie introduction à l'orthophonie، ergothérapie introduction à l'ergothérapie. كتقراو فيها دي introduction تقديم على لوبسيون ديالكم شنو هي اش كتعني، وكتعرفوا فيها حتى على الأهمية ديال لو طرافاي بلوريديسيبلينير. حيت اون توكا حنايا في لا ريدوكاسيون كنخدموا كيفاش نقول لكم مجموعين. يعني مثلا كيكون عندك واحد لو كا، واحد لو باسيون اللي محتاج ماشي غير ريدوكاسيون اورثوفونيك، ولكن محتاج ريدوكاسيون اورغوثيرابيوت، كينيزيثيرابيوت، بسيكوموتريسيان. دونك ضروري ما كاملين نخدموا معاه ونكونوا خدامين اون ايكيب باش نوصلوا لواحد لو ريزولطا اللي هو ميور. دابا الموديول رقم 7 هو الموديول ديال سيونس دو لا جيستيون اللي كنقراو فيه ليكونومي دو لا سونتي. دونك ليكونومي دو لا سونتي هي لا جيستيون. دونك كنقراو لا جيستيون دي ريسورس هيومان اي فينانسيير دون لي زوبيتو. كيفاش نجيريو ديك الناس اللي خدامين في لوبيتال، وديك لي باسيون، وكيفاش نجيريو ماديا هذاك لوبيتال. بلوس كنتعمقوا شي شويه في ديفينيسيون ديال برينسيپ دو جيستيون. فوالا نتمنى نكون فدتكم. وحاجه اخرى بغيت نقولها لكم هي ان حاولوا تركزوا بزاف على لي كور اللي يعطيوهم لكم لي بروف، حيت هما اللي غيمتحنوكم فيهم، هما اللي غيكونوا باش تتبعوهم مزيان وباش تفهموا داكشي مزيان وتضبطوه. سينون باش تاخذوا فكره على لي كور غنخلي لكم
واحد دو ليان، واحد لو ليان فيه لي سيستيم دو كور بالنسبة للاناتومي غيفيدكم، وواحد واحد لو ليان واحد اخر. هذاك هو اللي ديجا بارطاجيته في لا فيديو ديال لي سوا انفيرميي، حيت مثلا دغوا شنو اخر دغوا بسيكولوجي سوسيولوجي ايتيك، لاناتومي، هادو كاملين كيكونوا فحال فحال مع سوا انفيرميي. والله يوفقكم ان شاء الله.